رسالتي هي الانتصار للحياة، والحياة ستعود. لبنان البلد اللي ما بيموت. خلقوا لك وطن تتقاتل عنه، الوطن اللي بتدفع حقه دم بيبقى لك. مقاومة بلا فكر، قتال بلا قضية، وخاصة إذا كان الإعلام عم بيساعد للتوجيه على عدم قول الحقيقة. والساكت عن الحق شيطان أخرس. لبنان مصلوب ومظلوم، بس من بعده في قيامة أكيد. نصبر على الوضع لأنه بالنهاية ما راح يصح إلا الصحيح. نقطة فاصلة مع حبيب يونس، متهم بحب الحياة. وعنوان الحلقة 5 فضائل قيمية مع الأب الدكتور فادي الراعي، الليلة 9:45 المساء مباشرة على OTV.